شد راسك بالك يلعبوها لك، يا منها ما راك سالك. الكاميرا المخفية كلشي درناه بالنية، غير باش نزهاو شوية معاكم في حالة سهرية، نزهاو في شهر رمضان. ساعة تجيب الملهوف تخلع وشد الخوف، مسكين يشبع الفوق طاحت عليه الهدية، جو تربح الهدية خدعة راهي مدنية، خدم عقلك شوية الخوف ماشي غمان. واحد دخل يحفف في دقيقة راهي وتلف، ارتد وهو واقف ما بقاش يدير امان. اخويا شد راسك بالك يلعبوها لك، يا منها ما راك سالك، نزهل في شهر رمضان. صحة فطوركم. Les victimes تاع اليوم جاونا على أساس شركة شد راسك عملت إعلان للتوظيف، لكن اللي حب يخدم ما عليه غير يتحمل directeur général تاعنا، والخلاص فوق 20 مليون. أنا ما نخدمش، أنا ما نخدمش، خلصني يا خويا، أعطيني 16 مليون. أنا ما نخدمش يا خويا، أنا ما نخدمش. أنت ماشي خدام، أنت ما خدمت والو. أنت واش تعرف؟ أنا خدام، أنا نخدم خير منك. شوف أنا مريض، أنا واش كاش ما راكم فاهمين؟ لا معليش، اشمع عليك، اشمع عليك، ها؟ Tu me menaces, hein? Attention! Dégage! Dégage! يلا! أنا je suis le responsable هنا. أنت والو. مراد وسفيان راهم في حرب، والضحايا ما راهم فاهمين فيها والو. أنا كلش. يلا! قاعد واحد. ما تخدمش مع هذا المبول، انا روحو. تحسبني في شيء. السلام عليكم. من مسكين نحب انا، من مسكين نحب. Qu'est-ce que c'est que c'est معناها؟ حبيت ندوش دخلت فيا رزقي. C'est pas possible تشوفها انت. نعم. علاش تلبس هكذا؟ جاي تخلص على خدمة انت. شوفك الله يبارك، عندك ال permis؟ كيفاش نزرق؟ كاين permis حمر؟ زرق حمر؟ زرق جديد. ثاني زادوا بدلوا ال permis داروا لهم la couleur. Mais c'est pas possible. Tout le monde n'est pas normal. Léger lourd. Léger. Lourd ما عندكش، semi ما عندكش. واش خدمت كامل؟ خدمت كاين magasinier، كاين Magasinier c'est pas chauffeur. Non، سقسيتك واش خدمت chauffeur en tant que chauffeur. Chauffeur. شوفور مازال. مازال. نصور منها. Ça veut dire راح تدي الكروسه من عندي تتعلم بها. لا لا لا. Mais c'est pas du travail, hein. Mais c'est pas possible. مراد تبهدل في الوجه. J'étais au plein entraînement, au plein entraînement. C'est pas du travail هذا. تجوا لهنا غير تشطحوا وترتحوا. واش كاين؟ واش كاين؟ واش كاين؟ واش كاين؟ أنا خارج، أنا قاعد، هذا واش حبيت؟ كتب لي كاميرا، قال لي كاميرا cachée. C'est pas vrai, hein. يخدم. الله يسلمك، يعطيك الصحة. Je les encourage. Mais des fois, ils arrivent à me faire des bâtons dans les pieds, vraiment, avec le véhicule, avec tout, avec بارك الله فيك. اخويا شد راسك بالك يلعبوها لك، يا منها ما راك سالك. الكاميرا المخفية كلشي درناه بالنية، غير باش نزهاو شوية معاكم في حالة سهرية، نزهاو في شهر رمضان. ساعة تجيب الملهوف تخلع. وشدو الخوف مسكين يشبع فوق، طاحت عليه البلية جاو تربح الهدية، خدعة راهي مبنية، خدم عقلك شوية، الخوخ ماشي رمان.